السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نطرقوا واحد الامر، يعني باش عندنا تصريحات نهار اللي بغاو مور ال Coupe d'Afrique، يعني بكل احتراماتنا للسعيد فلاق ونحترم هذا الصحفي اللي كما نقولوا حنايا correct، ما كاش منه لا مليحة واحد، هذا صح عنده اخبار مصادر ما شاء الله. انا من المتتبعين تاعو، ماشي اليوم المتتبعين تاعو، راني ميتا ولا نتبع فيه، وزاد دار ال page تاعو، كنا من الاوائل يعني اللي دخلنا معاه. بصح انا بين نهضر اليوم يعني باش شفتو كيفاش الاخبار من المنتخب من عند المدرب تخرج، كيفاش الاخبار يقول لك باللي المدرب شخصية قوية، ما كاش لي يحل ما يحلبش الغاشي، وتقعد في سرية تامة، وما كاش لي يهدر وما كاش كيما هكا. حنا كنا نسمعوا كيما هكا، كنا صغار يخوفونا كيما هكا، كنا صغار يخوفونا كيما، كانوا يخوفوا فينا كيما هكا. وين شادنا دار الدعوة، دعوة دارت سبحان الله، ولينا نسمعوا بالشهر، يعني بعد كاس افريقيا مباشرة سمعنا باللي بالماضي قال في الطيارة، عيط في التليفون، عادي قالها سعيد فلاق في الطيارة، عيط في التليفون وقال قديورة دبر équipe، دبر راسك، نحتاجك في ال match de barrage. يعني كيما هاك كذبنا قلنا احنا سبحان الله، ماشي كذبت، قلت بالك سبحان الله. هذا وين موراها قال لك هو دائما يدير هذيك تاع هي خبر صح، بصح السيلة يدير تحفظ. التحفظ وين يديره؟ يديره ما يقول لك ننتظر الايام القادمة اش غادي تكشف لنا، وهي صح، هو راه جايب لك الصح، هو راه جايب الصح، ما كاز جايب لك الصح. اسمع برك، اسمع، دبر راسك. عشان انا شفت هذاك بو كلبه، هذاك المخنث يقصفوا في سعيد فلاك في تربع غادي رجال من الداخل يجيبها لك، من l'estomac يجيبها لك. انتوما قعدوا تتبعوا assist، انتوما تاع assist تاع براءة assist، هذا مكان تاع في partie تتفرج كيما هكا، على بالك تاع كيما هكاك تشوف تصيب assist في ديك ال partie يشوفها 60 مليون على الاقل، في رمشه 60 مليون ديك assist. يقعد 2 سوايع يخرج يقول لك شاهد ال assist. يا ودي تاع assist، يا ودي الناس شافتها وكملت وراحت تخدم، يدخلوا نهارات وانت شاهد assist. خاوتي هذيك غوارديولا عقلية تاع نساء، خاوتي هذيك ارتيتا بدا، كاين اللي بداكم بعقلية تاع نساء، كاين اللي بداوكم، هذو الناس بداوكم بعقلية تاع النساء تاع الحمام، قاعدة فوق السرة وقاعدة ليكا ليكي ليكي شا لابسه شا دايرة كيما هكا. نعاودو نولو، يعني صرح الاولى قال باللي في الطيارة بالماضي اتصل بقديوره قال له دبر فريق، وصح شنا وخرجت صح. قديوره جا هنا لوهران ومن بعد خرج جباري قال لك باللي تلقيت امر من عند بالماضي باش سنيلو قديوره منا، وصراو مشاكل لعابه، قال لك كيف تسنيلو ب 400 مليون وحنايا ماشي خالصين منا. قضب كابتو قلع، عاود راح الانجليز، عاود جابه ومبليسي، جابه mais جابو كان مبليسي، تما كل شغل عطيتك واحد راني عيطت لك. راك تشوف كيفاش دايرة. موراها يعني في فيفري نسمعوا باللي ابعاد بونجاح واستدعاء بنيطو وقيل درفل ولا معشتيلا، استدعاء لعاب من تونس العوفي هذاك، استدعاء وعودة بالفوضيل كيما هاك سمعناها من عندها. زيد موراها ناس كانت شاعلة تاع الاخرى. تاع الماتش يتعاود، وواحد يقول لكم ايا ارواحوا شو نعطيكم حقائق، واحد يقول التفسيرات تاع المباراة كيفاش نرجعوها، واحد يقول لك من، واحد يقول لك من. تعقلوا عليها، راكم عاقلين عليها مليح. من بعد تعاود يخرج علينا السعيد فلاك صاحب الرسميات، ما كاش زعاقه، رسميات، يقول لك باللي محرز ما غاديش يجي تربص تاع جوان. هذه قالها بالك في ماي، هذه هدرها في نص ماي، هدرها قال باللي محرز عاجل، محرز يصدم وبالماضي تحت الصدمة وطاق طاق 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 طاق. معليش فاتت. يخرج موراها قال لك جمال بالماضي يهدد محرز في القيادة تاع المنتخب، وشو غادي يعطيها لسليماني ولا يعطيها لبن ناصر. خرجت صح. موراها وين قال لك محرز ماشي باغي يجي، وكانت عندنا معلومة وين دخل في وسطها، يعني وين اللي عاود رجع محرز يعني بالصداقه تاعهم وكلش، هو حافظ دراجي باش يكون في علمكم. بالك شفتو عطونا صوره، عطونا الا كاين صوره قولوا لنا، انا ما شفتهاش والله ما شفتها، الا كاين صوره قولوا لنا، عطونا صوره واحدة محرز مع بالماضي، عطونا صوره واحدة برك محرز مع بالماضي، عطونا صوره برك، ولا عطونا صوره سليماني مع ديلور، ولا عطونا صوره بلايلي مع ديلور، عطونا واحد الصور هذه، يعطونا هاد الصور ما شاهدناهمش، انا ما شفتهمش. الا نتوما شفتو، اللي يشوف يقولنا واه كاينه منها. يعني دروك ومن بعد صح انا تاع هذيك تاع le 9 اوت هضرنا قلنا بلي يا ودي طردوه منا، ومن بعد قال لك خرجت RMC وقال لك يا ودي لا ما غادي يقعد تابع لبريست، على بالنا بلي تابع لبريست، قادر تيلعبوها، قادر المدرب يلعبه normal، قادر المدرب يلعبو، بصح وين؟ ونزيد نعاودو نولو نتكلمو. يعني هنا وين راه المدرب؟ من هو الذي اللي راه يخرج المعلومة؟ شكون اللي خرج المعلومة باللي باللي بلايلي؟ صح انا هاوي، انا مواطن supporter، توصلني من هنا وهناك نديرها normal، بصح شكون اللي عطى الاخبار سعيد فلاك؟ كيفاش الاخبار يوصلوا؟ كيفاش الاخبار يوصلوا من عند المدرب، من الداخل، من الداخل، من الداخل؟ شكون هو مدرب يعطيه هو الخبر؟ شكون؟ اي يقولوا لنا، من حقنا نحوسوا نعرفوا شكون. حنا راه على بالنا كاع كي صاريه. بالشيخ واحد الايامات ولا هذا يقولوا بيك بونك، تضرب منا تولي من تولي من. انا والله لا على بالنا. وكنا هضروا لكم شاسره في l'hôtel في الازاد، غادي بعد ديروا لي حصة غادي نعطوكم، ما نجبدوش اسماوات بصح نعطوكم واش صرا. والله العظيم خنز كبير، والله لا خنز كبير، خنز كبير و لا اله الا الله محمد رسول الله. هذاك اكسيس كي قال باللي راهي هربت له ميده، هو الصديق سليماني. اكسيس كي قال باللي هذا المدرب هربت له ميده، اكسيس ما غلطش. انا بالك ناس بالك هاجموا اكسيس، وانت شكون وانت شتعرف وانت، اكسيس ما غلطش. اكسيس عطى واحد الامور يعني يفهمها هذه باش يكون على بالكم. والله العظيم اكسيس ما غلط، والله يا اكسيس ما غلط. واش صرا في l'hôtel غير ربي اللي راه داري. واش صرا في l'hôtel؟ انا نعطيكم حاجة صعيبة صعيبة شوية، صعيبة حقيقة، وهذو كيسيبوا الحقيقة يروحوا يشارعوك اش صرا ولا ديلور. نعطيكم حاجة واحدة برك ونتحدى اي واحد. ديلور من l'hôtel. يعني يعيطوا لي الطاكسيات من l'hôtel، عيط طاكسي خرج وحده راح قلع، صباح بكري قلع راح وحده، ما قال لهم تبقاو على خير، ما تصبحوا بخير ما والو. لياليك هيا تربحوا. هذه باش يكون على بالكم، هذه باش يكون على بالكم. الله غالب. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا الفيديو، واعطونا الاراء تاعكم، اعطونا الاراء تاعكم. صحيتو خوتي، ربي يحفظكم.